السلام عليكم ورحمة الله. بالنسبة لهذا الدرس هذا غادي نشوفوا فيه comment créer un planning des absences et des congés. الدرس راه شوية طويل، غنحاول نفرقو على مجموعة ديال الفيديوهات. أول شيء غادي نحتاجوه هو début de chaque mois. date début de chaque mois. Donc début ديال janvier doit être saisi، يعني غادي نسيزيوها، ناخدو n'importe quelle année ماشي مشكل. حنا خدينا 2020 et on veut incrémenter les mois بحيث انه يعطيني لو 1 2 1 3 1 4 etc. غندير الغوكوبي ديال هاد لا سيلول وإلا لاحظتو راه باغ ديفو كيدير لانكريمونطاسيون ديال لي جوغ، ولكن مجرد ما كندير الغوكوبي كيعطيني هاد لاباليز هادي. غنكليكي وغنغير الاختيار انكريمونتي لي موا، غادي يخلي لو جوغ هو نيت، يبقى دائما لو 1 و لو موا هو راه انكريمونتي افيك ان با دو 1. كاينه طريقه اخرى، ناخد ديبي ديال جونفي وكاينه اون فونكسيون لو نون ديالها موا بوين ديكالي. لي زارغيمون اللي كطلب دات ديبار راه هي هادي point virgule et je veux décaler le mois par 1 et je valide. طبيعة الحال فورمات سيلول راه ستوندار، ها هي كنغيرها كنديرها دات كورت، وها لو موا هو راه ولا عندي هنا لو 2 وكندير الغوكوبي حتى لو 1 12 2020. كاينه طريقه ثالثه، ناخد ديبي دو جانفي وكنوظف لا فونكسيون دات، ها هي لا فونكسيون دات. لي زارغيمون ديالها سو سون دي فونكسيون، دونك هادو موا اني جور ولا اني موا جور راه سو سون دي فونكسيون. دونك غادي ناخد لاني لا فونكسيون اني، يعني بغيت لاني ديال هاد لا دات، ونسد لا فونكسيون بوين فيرغول لو موا ديال هاد لا دات، طبيعة الحال دات ديبي، ونسد. طبيعة الحال حنايا شنو بغينا؟ حنا بغينا لانكريمونطاسيون ديال لو موا، دونك لو موا ما غنخليش عادي، ما غنخليش ياخد لو موا فقط، حيت الا خدا لو موا غيبقى دائما لو 1. دونك الوقت اللي نوصل لا فونكسيون موا ونعطيها لا دات اللي غتاخد منها لو موا، كندير بلس 1 بوين فيرغول وكناخد لو جور de cette date. Je ferme la fonction jour et je ferme la fonction date et je valide. ها هو راه عطاني اوتوماتيكمون لو موا انكريمونتي وكندير الغوكوبي. دونك هادو ثلاثه ديال الطرق pour incrémenter le mois. غنجي لا دوزيام فوي وبغيت ندير اون ليست ديرولونت هنا ديال هاد لي دات، غنسيليكسيونيهم وغنسميهم مثلا ديبي، نفاليدي. نجي لهنا هاد لا سيلول هادي دوني validation des données, autoriser liste, la source égale début et je valide. أنا في هاد الحالة هادي راه عندي لا ليست، ناخد لو 1 نبدل الفورما بطبيعة الحال دات كورت. في هاد الحالة عندي une ليست، يمكن لي نعزل date début de n'importe quel mois de l'année. حنا غنبقاو في لو 1 2020. دونك غنجي لهنا، شنو بغيت هنايا؟ هنا بغيت العنوان ديال هاد لو طرافاي هذا،
العنوان هو planning des congés et des absences pour le mois. Donc pour le mois حنا ما غنحددوش لو موا، غنطلبو من البروغرام يمشي ياخد لو موا من هاد لا دات هادي. دونك غادي نديرو واحد شويه ديال التغيير وما غنخدموش عادي، غنديرو واحد سامبول ايغال، وهاد لو تكست هذا كامل غادي نافيشيوه، غندير واحد ليسباس ونسد. علاش؟ باش لو تكست اللي غيجي من بعد منه ما يجيش لاصق فيه. دونك هاد البلانينغ دي كونجي اي دي زابسونس بور لو موا خاصني واحد الاغ هنا غنزيدها. بور لو موا حنا بغينا يمشي ياخد لو موا من هاد لا دات، غنوظفو لا فونكسيون تكست، ولكن ما يمكنلناش نوظفوها نيشان. اون فا كونكاتيني. ما معنى كونكاتيني؟ يعني داك لو تكست اللي غادي تافيشا غيتزاد حداه بالنسبه لداك السامبول اللي حطيت، راه كيتسمى لو سامبول دو كونكاتيناسيون، وراه كاينه واحد لا فونكسيون كونكاتيني كتلعب نفس الدور ديال هاد السامبول هذا. دونك غادي نضيفو لهاد التكست هذا، غنضيفو لو موا اون تكست ديال هاد لا دات اللي غتعزل من لا ليست. دونك غنوظفو لا فونكسيون تكست، ها هي لا فالور هي هاد لا دات بوان فيرغول، والفورما غيدار اونتر كيمي 4 ديال ام، ونسد الكيمي ونسد لا فونكسيون تكست. دونك في هاد الحاله هادي غيكون عندي planning des congés et des absences pour le mois، و لو موا غيتخاد اون تكست من هاد لا دات اي جو فاليد. دونك ها لاحظتو راه عطاني جونفي. الى خديت ديبي ديال فيفريي راه غيعطيني فيفريي اوتوماتيكمون. الى عزلت ديبي ديال مارس غيعطيني مارس. هاد لو تكست هذا غنديرو اون ماجيسكول، غنزيد من بعد ايغال واحد لا فونكسيون ماجيسكول راه كاينه في اكسل، وغنسد لا فونكسيون ماجيسكول اي جو فاليد. وها لو تكست ها هو اون ماجيسكول. هاد لو تكست هذا راه غنغيرو لا لارجور ديالو الهوتور ديالو على حسب الحاجه. دونك بالنسبه للبدايه الفيديو الاولى غنكتفي بهذا الفيديو اللي درت دابا، غنكتفي بهذا القدر هذا، ونتلاقاو في الفيديو الثانيه ان شاء الله.